Bismillah, salatu wassalam ala Rasulullah. Salam alaikum, bonjour, bonjour. Me voilà revenu avec un gâteau très économique. ما يتطلبش حوايج بزاف. Il est présentable. La découpe c'est à votre convenance. Moi j'ai coupé des petits losanges, des petits carrés وهادو حطيتهم باش نشربوا بهم قهوة حليب. Voilà. نتوما كيما تحبوا قطعوها كيما نقولوا à votre convenance, à votre choix. Si vous voulez savoir comment j'ai fait ce gâteau, vous n'avez qu'à suivre la vidéo. Merci. Voilà, وليت معكم باش نديرو هذاك لو غاتو اللي نعت لكم في الديبي د لا فيديو. نحتاجو بور سو غاتو ربع حبات بيض 4 او ربع حبات بيض بالعظام. نحتاجو اون ميزور دو سكر، كاس اونفا نص كاس ونخليو منه نص نحطوه هنا ونخليو لاجتا مغرف في الكاس او فون دو فيغ. نحتاجو 500 غرام تاع فرينه، نحيو منها 2 مغارف نحطوهم بجيه بعد فنوري لكم عليه. نحتاجو قلنا نص كيلو فرينه، نحيو 2 كويير سوب نحطوهم دو كوتي. عندنا ان باكي دو لوفور، عندنا ان بانسي دو سيل، ونحتاجو الكاكاو. نبداو على بركه الله. بسم الله. نحيو لا فارين نحطوها من هاد دو كوتي. فوالا باش هكذا تشوفوا مليح لا فيديو. نبداو بسم الله على بركه الله. نطلعو البيض مع السكر كيما تحبوا بالفوي ولا بالباتور. هو بالفوي تقدروا فاسيلمون باش نحتم لو باتور. نطلع على البيض تاعي مليح ونرجع معكم. فوالا دركا نرجعو نحطو الزيت، نص كاس قلنا تاع زيت، نخليو منه شويه شويه بركه ان بتي بو ميم با اون كويير. بعد نشوفوا لما خلينا هذا الزيت. درك بعد ما دخلنا مليح الزيت مع السكر ولا البيض نوليو نحطو لا فارين، نحطو لا مواتيي نخلطوها مليح باسكو اتونسيون كاينه فرينه تشرب وكاينه فرينه ما تشربش، دونك نروحو غير بالعقل. نخلط انا لا فارين ونرجع. فوالا دوك نزيدو نحطو شويه، قلت لكم حطوا روحو بالعقل. ونحطو كاس تاع اوفا ساشي تاع لا لوفور ولا بانسي دو سيل. فوالا نتاميزي مع بعضهم. دركا نولي نخدم باليد هكذا. on va sentir mieux واش تحتاج لا فارين ولا لا. فوالا بسم الله. دخلوها مليح هكا بالصباع هكا برك، ما كاين لا تتعجن هكا برك، هاي تجي كولونط بصح ما تخافوش منها مليحه. فوالا ندخلها مليح لا فارين ونرجع. درك هاد لاباط بعد ما دخلت فيها لا فارين مليح نقسمها اون دو، نقسمها اون دو. هادي لا بلانش نزيد لها لا فارين كو جي ليسي دو كوتي. فوالا على ديك قلت لكم روحوا بالعقل مع لا فارين النهار الاول. هادي نحطوا لها لا فارين وهادي نحطوا لها الكاكاو. دونك اون اورا دو كولور دو بات، هادي بالكاكاو هادي بلا فارين. اللمه تاع لا فارين هي الاولى بيان سور، ومن بعد نزيد نرجع نلم تاع الكاكاو. فوالا درك وليت تاع الكاكاو نزيد لها هذيك شويه تاع الزيت. بعد ما لميت البيضه زدت 2 مغارف تاع كاكاو لا دوزيام بات وزدت لها هذيك شويه تاع الزيت. نحكموا لا بات نتاعنا هذيك اللي درناها نقسموها. فوالا هذه البيضه. لا فارين نتوما واش عندكم، كاينه اللي قلت لكم اللي تشرب وكاينه اللي ما تشربش. لكن صحيتيو بلي لازم لها تزيدوا لها لا فارين زيدوا لها. نقسموها اون دو، هذه نديروها اون بول هكا، نحطوها نديروها اون بول نخليوها دو كوتي. نزيدو لا بول لا دوزيام بول لازم يكونوا قد بعضاهم. فوالا دوزيام بول ونزيدو نوليو الاخرى اللي درناها بالكاكاو هي تاني نقسموها اون دو. ندخلوها مليح، ندخلو لها مليح لا فارين ونوع الكاكاو هذاك نخليوه ما نخليوهش يبان، ونقسموها هي تاني اون دو.
فوالا درك نجيبو ان بلاطو ندهنوه بالزيت ونحطوه دو كوتي. لو فور راه شاعل على 180 دوغري. دوك نرجع معاكم باش نديرو لو غاتو. فوالا دوك نحكمو نديرو شويه برك فارينه باش ما تلصقناش في البلان دو طرافاي. نفكو لو غاتو تاعنا لي بول هذوك دو غاتو اللي درنا. فوالا نحلوهم ندير لها شويه فارينه باسكو سي اون بات تري تري كولونت. نديرو لها الفارينه باش ما تلصقلكمش مالغري بلا فارين وتلصق. كون نزيدو لها الفارينه بزاف تيبس مالا خليوها هكا. نديرو لها سور لو بلون طرافاي برك باش ما تلصقناش. نطرحوها ما نطرحوهاش كومبليتمون باسكو من بعد هو لازم نهزوها نحطوها في البلاطو. نحطوها في البلاطو هكذا. نزيدو دركا نوليو مع هذه اللي درنا لها الكاكاو. نزيدو نطرحو هذه تاع الكاكاو. طرحوها هي تاني لا ميم شوز كيما الاولى. نتوما تحبوا تحطوا لا نواغ هي الاولى فلا تاع الكاكاو هي الاولى حطوها سي با ان بروبليم. سيلمون انا بديت بالبيضه نتوما كيما تحبوا. طرحوها هكا شويه ونزيدو نهزوها هي تاني ونحطوها فوق الاخرى في البلاطو. فوالا هاو كيف حطيناها سيغ لوطخ. بعد نزيدو نكملو نطرحو هادو نحطوهم لين سيغ لوطخ. نزيدو نحطو دوك البيضه ومن بعد نكملو بالكاكاو. فوالا بعد ما كملنا لي 4 فوي هادوك تاع الحلوى دوكا نجيو هنا نطرحوها في البلاطو. نطرحوها كامله في البلاطو حتى توصلوا لطو لي 4 بور. فوالا معليش دابا تخرج لكم منها باسكو هاد لي كوتي ومن بعد نحيوهم. هادو اون جينيرال سي لي زونفون ياكلوهم قبل حلوه العيد. فوالا ليسونسيال تجيكم او ميليو مسقمه. طرحوها بيان باش تجي لا ميم غوسور. فوالا درك نجيبو فرشيطه اون فورشيت. نجيبو فرشيطه قلنا اون فورشيت بور فير. نوبليون با كو فيها لا لوفور وراهم طبقات فوق بعضهم باش هكا بور لو بيرميتر ا سو غاتو يطيب يونيفورميمون يطيب كل كيف. فوالا دوكا نروحو نحطوه في الفور ا 180 دوغري. لو طون الكاطو تاعنا راهو طيب نجيبو لا كونفيتور. نحطو لا كونفيتور في الكاسرول. نحطو لها شويه ورد ما ورد ونحطوها سور لو فو. نحطوها فوق النار طيب لنا اون فوا واحد 5 مينوت ابوبخي هكاك لو طون يذوب برك لا كونفيتور. نحطوها دو كوتي تبرد لو طون يطيب لنا لو غاتو. بعد ما طاب لنا لو غاتو نجيبو لا كونفيتور نفرغو فوقو. دركا في هاسو ستاد اللي يحب نواد كوكو يحط، اللي يحب يحط الكاوكاو سما هكا من الفوق. نتوما حرين واش تحبوا تحطوا. قلنا نواد كوكو كاوكاو المهم ديكوري ا فوتر غو. انا تاعي ما يحبوليش نواد كوكو دونك نحط الكاوكاو. نكمل انا هاد العمليه ونرجع. فوالا كملنا لحدك نحطو. قلت انا عندي الكاوكاو محمص ومرحي. Il n'y a pas plus facile que ce gâteau. Comme العيد approche ان شاء الله بربي ان شاء الله يعدي علينا هذا المرض هذا الوباء هذا ونعيدو ان شاء الله بخير وعافيه. دونك العيد هذا الكبير ما لازملوش دي غاتو هكا وزاموند ولا جوست دي غاتو هكا برك بور ماركي بلي راهو عيد تو سامبلومون. هذا سي ان غاتو تري سامبل تري فاسيل ا فير. نبداو بيان سور نقطعو هاد لي بور
نجيب ماعون نحط فيه. فوالا نحيو هادو هكا نحطهم دو كوتي. نديرو اون فا كوبي. نزيدو نقصو منها تاني. نحيو قلت لكم نحيو لي بور هادو كامل باش يجينا لو غاتو بروبر كي نقصوه. فوالا دوكا جبناه باش نقصوه. دركا نتوما قصوه كيما تحبوا، سوا دي لوزونج هكا. فوالا هاو ديك لي دو كولور، لو بلون لو كاكاو، لو بلون بلوس لو كاكاو من فوق. اللي يحب قلت لكم نواد كوكو يدير نواد كوكو. فوالا تحبوا تقصوهم كاري ولا اون بلو بوتي. تحبوا تقصوه بلو بوتي ديروا لواحد هذا لو بوندو صغير. لا بوند هذه بلوتو خدنا لو بوندو لا بوند ديروها صغيره. تحبوا تقصوه دي بتي كاري هكا تاع عيادي. ها اون جينيرال الناس ما يحبوش ياكلوا بزاف الحلاوه. حبيتو تقصوه هكا صغير قصوه. انا نوري لكم الاشكال نتوما دبروا راسكم قصوه كيما تحبوا. فوالا طايب مليح. اون بليس فيه البنه غاتو سي نورمال حلو. pouvez faire aussi قلنا دي بتي لوزونج. ديروا لا بوند طويله من بعد قصوا هذا نحيوه قصوا دي بتي لوزونج. فوالا هام ديك لي لوزونج صغيرين. نولي معكم في صحن التقديم. Me voilà revenu, bien sûr, avec mon gâteau, tout simple. Hâdou les grands morceaux qu'on a coupés. وهادو en petits morceaux pour présenter للعيد. هادو نقدروا نشربوا بهم قهوة حليب. وهادو سي بور العيد ان شاء الله تحطوا في الصينية. هاو ديك باهي. Il est tout simple بصح il est beau. Surtout كون اللي يحبوا نواد كوكو يحطوا نواد كوكو il va être meilleur. La couleur blanche هذيك من فوق ça sera magnifique. J'espère كنت عند حسن ظنكم باسكو vous avez demandé قلتوا لي دير لنا دي غاتو للعيد سامبل ما يتكلفوش بزاف. هذا اللي تري ايكونوميك، شويه زيت شويه سكر شويه فرينه وحبات بيض. جو بونس بلو سامبل كو سا ما كانش. نتمنى لكم شهيه طيبه. الى الملتقى، مع السلامه ان شاء الله.